هلا بنحط جبنة البارميجان للتزيين. السلام عليكم، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. طبعا زي ما الكل ملاحظ ارتفاع الأسعار بشكل جنوني، تقريبا كل المواد الخام ارتفعت، بس بعض المطاعم في كاليفورنيا انهبلت، يعني أسعار المطاعم ارتفعت بشكل كتير كبير. فقررنا أنا وهلا اليوم نشوف إنه هل أسعار المواد الخام فعلا أثرت هالقد على أسعار المطاعم، ولا لسه في مجال إنه الواحد يعمل هاي الأكلات بقرابة نصف السعر. واحنا اليوم حابين ناكل الدجاج، فعشان هيك اخترنا وجبة تشيكن بارميجان. وهاي الوجبة إذا بدنا نروح على مطعم إيطالي ونشتريها للعائلة راح تكلف لكل شخص فينا بحدود $20، وللعائلة زي عائلتنا راح تكلف بحدود $108. هذا بدون إكرامية. فعشان هيك راح نحط المبلغ في أعلى الشاشة، وراح نعمل تحدي ونشوف هل راح نقدر نعمل الوجبة نفسها للعائلة كلها في نص السعر ولا لا. وهلأ هنا طالعين نجيب الأغراض. وهلا راح ابدا بالصوص. طبعا في كتير ناس بدناش نذكر اسماء عشان هلا ما تتضايق، بيحبوا يجيبوا الصوص جاهز ويستخدموه، لكن انا طبعا بحب استخدم كل اشي من سكراتش. فانا راح استخدم ان شاء الله علب بندوره مقطعه، وراح نستخدم تومه وزعتر وزيت زيتون وملح وبهار. خلينا نبدا. التومه طبعا راح حسب الرغبه، انا حستخدم 5، بنقطعها بشكل ناعم وبنقليها بزيت الزيتون. وهلا على نار متوسطة بنحط 3 معالق زيت زيتون. تمام. وهلا أول ما دبلت التومة بنحط عليها بندورة. وهلا بنضيف عليها الزعتر، طبعا برضه حسب الرغبة. أنا راح أحط تقريبا 3 كب. هحط زعتر ناشف، وفي ناس طبعا بتحب تحط الزعتر العادي، بس بدك تحط كمية أقل من الزعتر بالعكس ناشف بنحط فيه كمية أقل. وهلا طبعا برضه بنحط ملح حسب الرغبة، يعني تقريبا مقدار معلقة، وشوية فلفل أسود. وهلا بنخليها تسخن لدرجة تقريبا الغليان، بعدين بنوطيها وبنغطيها. طبعا انا لاحظت المرة هاي انه القصة تبعت البندورة كتير خشنة، فانا بحبها تكون انعم، فراح اعمل هاي الخطوة. فهلا راح استخدم الخلاط وانعمها شوي. وهلا بعد ما تغلي ممكن الواحد يخليها تغلي بمدة 5 أو 10 دقايق، وبعدين بنوطيها. وهلا بنيجي لعمل الدجاج. طبعا اليوم راح نستخدم صدورة الدجاج المسحبة، نص الصدر بالحجم اللي احنا بدنا اياه. راح اقطعه بالنص، وكل جزء منهم برضو راح اقصه من النص. وهلا بعد ما قطعنا الدجاج بنحط طحين، ممكن انه نحط له برضو ملح وبهار. وهون بنستخدم بيض وهرشل المطحونة. طبعا النوعية اللي دائما بحب استخدمها بسموها البانكو، هي افضل شغلة من ناحية الطعم واللون، بس اذا مش متوفرة اي نوع ممكن الواحد يستخدمه. هلا بنبدأ بالطحين. نتأكد انه نغطيها منيح، ننزلها على البيض، ننزلها على الهرشل. وهيك بيكونوا جاهزين للقلي.
ننظرهم بتشهي والله. هلا حمينا الغاز على درجة حرارة 350 بالفahrenheit، وهلا راح نبدأ بقلي الدجاج. هلا بنخليها على درجة حرارة متوسطة. ممكن تاخد حسب سمك الدجاجة بين 3 إلى 5 دقائق على الوجه الواحد. هلا بعد مرور تقريبا 4 دقائق نقلبها على الوجه الثاني. ما شاء الله، يعني بس منظر وريحة بتجنن كمان. هلا بتكون استوت. طبعا انا عندي الميزان الحرارة قستها من جوا، درجة الحرارة لازم توصل 165 فahrenheit. وهلا بعد ما خلصنا القلي نرشهم برشة ملح، وهلا بنحط الصوص السري تبعي، نغطيها منيح بالصوص. وهلا فوق الصوص بنحط جبنة. راح نحط نوعين من الجبنة، مقدار 1 ل4. طبعا راح استعمل كل كمية هذيك، بس هلا بس عشان اورجيكم الطريقة بالفرن. راح نحط مقدار مثلا كب 1 جبنة بارميجان ل4 موتزاريلا. الموتزاريلا طبعا هي الجبنة اللي بتسيح، وهي اللي راح نحمرها هلا بالفرن. فهلا احنا طبعا هون خالطين، هون انا خالط اوريدي بارميجان مع موتزاريلا. بعد ما نحط الصوص بنغطيها منيح. هلا بندخلها على الفرن. طبعا الفرن البرويلر هو التشغيل الفرن بس من الطبقة اللي فوق، وبنحمرها بين 5 ل 8 دقائق حسب حرارة الفرن. بهالوقت ممكن الواحد يبلش يغلي في المعكرونة. ما راح اقول لكم كيف تطبخوا معكرونة، كل واحد بيعرف كيف يعملها. المهم انه بنغلي المي لمدة حوالي 9 دقائق إلى 10 حسب نوع المعكرونة. واحنا اليوم راح نعمل السباجيتي. هلا تكون الجبنة ساحت. ما شاء الله. استنى هلا بس نفطر. هلا بدنا نيجي لتحضير الخبز المتوم. بدنا نحضره. اول اشي بدنا نعمل خليط الخميرة. بدنا نحتاج لنص معلقة صغيرة من السكر. بدنا ظرف كامل من الخميرة بمقدار 2.25 معلقة صغيرة من هي حتحكي ما فيش مجال. 2.25 معلقة خميرة ومعلقتين كبار من المي. بسم الله بنخلطهم كله. هلا نخلطهم، وهلا بنغطيها 10 دقايق ونخليها ترتاح ان شاء الله. وهلا للعجينة بدنا 1.5 كب طحين بالاول، ونضيف عليهم معلقة و3/4 ملح صغيرة طبعا، وبنضيف نرجع عليها كمان سكر معلقة صغيرة، ونضيف 3 معالق كبار الزيتون، ونضيف كب المي الدافي يعني. بسم الله. طبعا بعد ما ارتاحت الخميرة بدنا نضيفها هلا كمان للخليط. وهلا بدنا نخلط الخليط مع بعض. بسم الله. وهلا بعد ما خلطنا الخليط بدنا نبلش نرجع نضيف كمان الطحين بالتدريج. ممكن بدنا نرجع نضيف بمقدار 1.5 كب لكب 3/4 طحين. راح ابلش في نص. بسم الله. نرجع نضيف كمان نص.
لا بدها كمان النص الضايع. وهلأ العجينة صارت عنا جاهزة. بنجيب وعاء وبنرشه بالزيت ونطلع العجينة ونحطها فيه وبنغطيها ونخليها ترتاح. هلا هيك نخليها ترتاح لمدة ساعة إن شاء الله. وهلا بعد ما ارتاحت العجينة ضعف ما شاء الله الحجم. بسم الله نطلعها نفضي منها الهواء. هنقطعها تقريبا ل 12 قطعة متساوية. بسم الله هيك. نخليهم مغطيين وبدنا نرق كل واحدة مقدار طول 9 إنش إن شاء الله. بس أنا نغطي البقية عشان ما ينشفوا. لا هاي ناخدها نروقها. وهلا بنحطها على الصينية. وهيك بعد ما خلصنا آخر واحدة بنحطهم كلهم على الصينية بنرتبهم بهذا الشكل. خليهم يرتاحوا 10 دقايق قبل الخبيز إن شاء الله. وهلا بعد ما ارتاحوا هاي منظرهم هيك بدنا ناخدهم ونخبزهم إن شاء الله. ندخلهم الفرن على حرارة 425 فهرنهايت اللي هي 220 درجة مئوية. نخليهم بحدود 11 ل 13 دقيقة إن شاء الله عبال ما يتحمروا. وبهذا الوقت بنحضر الصوص اللي بدنا نحطه من فوق. نحتاج لمعلقتين زبدة غير مملحة. وبعد ما دابت الزبدة بنحط مقدار ربع معلقة صغيرة بودرة تومة وبرضه ربع معلقة صغيرة من الملح وبنحركها وشوي ونطفي عليها عبال ما يطلع الخبز. إن شاء الله بنشربهم في الخبز بعدين. الصوص جاهز هلا. وهلا هي طلع الخبز دهنه بالزبدة والتومة والملح. وهيك هلا ممكن نحط كمان نزينهم بالجبنة البارميجان. نحط جبنة البارميجان للتزيين. ممكن نحط زيت يعني ممكن تحطوا بقدونس برضو اللي بحب كل واحد وإيش رغبته يعني. فزي ما شفتوا أكلة سهلة وسريعة وأهم إشي السعر. يعني ممكن ناكل 3 مرات في البيت مقابل مرة واحدة في المطعم. أنا كنت عارف إن راح نعملها بأرخص من المطاعم بس ما تخيلت هذا الفرق. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وإذا ما عجبكم ديسلايك. ونشوفكم على خير. سلام.